مضاده للالتهابات. البنات اللي كتكون عندهم فيهم الكحبه وكتجرح لهم القرجوطه ديالهم راه مزيانه. البنات اللي كتكون عندهم ديك الكحبه ناشفه خايبه راه مزيان، ما كتخليهمش كينعسوا. يعني بزاف ديال يعني بزاف ديال الفوائد. كنتمنى انها تعجبكم. يعني الصوم باش نطول عليكم لا فيديو. المهم اهم حاجه هو المنفعه ديالها. السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايره الصحه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده. اليوم حبيت نشارك معكم واحد لا فيديو. يعني حتى بديت كنوجد فيها وقلت علاش لي ما نبارطاجيهاش معكم، بحكم انني واحد هاد الايامات شويه عيانه ما شكيت عليكم. باغا ندير دواء للكحبه او الكحه او هذا السعال. المهم انني حبيت نشارك معكم. اول حاجه كنحتاجو هنايا عندي عسل النحل يكون طبيعي البنات. انا درت هنا واحد الزليفه فيها الماء دافي. مهم ديروها في بان ماغي. المهم انا هذيك الماء دافي غير باش العسل ديالي يتطلق معايا. كتعرفوا بانه البرد الا كان عندكم مطلق، يعني مطلق معكم بلا ما تحتاجوا داك الماء سخون. المهم راه دابا الحال البرد كيكون جاد معنا العسل. اول حاجه كنحتاجوا معنا هو العسل. كنعرفوا ان العسل يعني من المسكنات الفعاله يعني للسعال للكحه، يعني رهيب وحده. كديروه مع الماء دافي او هذا راه يعني مزيان لهاد الوقيته هادي. الناس اللي كيكون ضاربهم برد، مرض، عندهم الكحه، عندهم بزاف ديال الحوايج، وكذلك حتى الاطفال كينفعهم من 5 سنين للفوق. هاد الوصفه هادي راه مزيانه، ممكن حتى الوليدات الصغار. المهم هاد الوصفه هادي غادي تبداو تستعملوها غير من الليل، يعني باش تعطيكم يعني باش تعطيكم الفعاليه ديالهم منين تبغيو تنعسوا. حاولوا ديروها. المهم العسل ديال راه عنده فوائد كثيره، ممكن تدخلوا لجوجل وتشوفوا الفوائد ديالها. ممكنش نبقى يعني نبقى نذكر انا شي حاجه اللي سميتو. راه كلشي كيعرف فوائد ديال العسل، راه فيه دواء ما شاء الله. كنحتاجو هنا لافندر، هو هذا. انا هنا اللافندر انا هي كنوريكم الشكل ديالو بالنسبه للناس اللي ما عارفينوش. او هي الخزامه ولافندر باللغه العربيه. انا هاد اللافندر هذا راه كنشدو كندوزو في غربال، كنحيد منه الغبره، حيد له هاد العويدات، يعني ما خليت فيه حتى شي حاجه. انا هي وريتكم الشكل ديالو. انا ديجا راني طحنت اللافندر اللي عندي، هو هذا. راني طحنته، ما فيه حتى شي حاجه، ما فيه عواد، ما فيه غبره، ما فيه حتى شي حاجه. ضروري انكم تنقيو البنات. كنعرفوا بان اللافندر عنده فوائد كثيره، يعني هي الريحه ديالها راه كتحسكم بواحد الراحه وبواحد الانتعاش، خصوصا الناس اللي كيكون عندهم مشكل في النعاس. يعني باللي راه مزيان ليهم. ممكن انكم تبخروا بها، تنشقوا داك البخار ديالها. يعني بزاف ديال الحوايج مزيانه في هاد وقيته البرد، يعني خصوصا كنهضروا دابا حنايا على السعال. اول حاجه انا عندي هنايا 2 معالق ديال العسل. غادي نحتاج واحد 2 معالق هنايا صغارين ديال لافندر او الخزامه. الخزامه البنات راه اونتي باكتيري، راه زوينه. باش غادي نحيد انا هاد الزليفه، حيت قبيله درت العسل، من قبيله درت العسل يذوب ليا هنايا. عادي دابا شفتوا كيفاش داب. البنات هاد الوصفه هادي ما تخطاكمش في هاد وقيته البرد، يعني دائما تاكلوها واخا ما تكونوا كاع مرض، راه رائعه. مضاده للالتهابات. البنات اللي كتكون عندهم فيهم الكحبه وكتجرح لهم القرجوطه ديالهم راه مزيانه. البنات اللي كتكون عندهم ديك الكحبه ناشفه خايبه راه مزيان، ما كتخليهمش كينعسوا. يعني بزاف ديال يعني عندها بزاف ديال الفوائد. كنتمنى انها تعجبكم. يعني الصوم باش نطول عليكم لا فيديو. المهم اهم حاجه هو المنفعه ديالها. كنستعملوها مره بالليل ومره الصباح، يعني على الريق. كنستعملوا تقريبا غير هذا القياس هذا، تقريبا بحال قلتو غير الربع ديال المعلقه. كتشربوها، كتاكلوها فقط. كتحاولوا كتمصوها صافي وكتصرتوها، ما كتشربوا مع لا ما لا حتى شي حاجه بوحدها. وبالليل كذلك كتاكلوا ديك الربيع ديال المعلقه بالليل وكتنعسوا، كتحسوا بواحد الراحه. ما كذبش عليكم، هي اللي لقيت على الراحه اليوم كاع بزاف. يعني كان عندي باقي عندي واحد شويه كليتو، عاوتاني قديت هادي، قلت علاش اللي ما نشاركهاش معكم. المهم اللي مريض الله يشافيه، وكنتمنى ان الوصفه انها تعجبكم وبارطاجيوها مع الناس اللي مرض انها تنفعهم. وهذه راه بالتجربه، هذه عطاتها لي واحد السيده جارتنا، يعني كتديرها تبارك الله ما شاء الله، عندها مع هادشي ديال الاعشاب وهذا. المهم ما تبخليش عليا بلي لايك سبسكرايب لا اول مره كتزوروا القناه ديالي وتفعلوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. والى فيديو اخر ان شاء الله.